من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر وجعلنا الليل والنهار آيتين
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا وجعلنا الليل والنهار بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى لا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
وأما بنعمة ربك فحدث. صدق